حديثنا عن الجمل، يتجلى أمامنا مدى عظمة هذا الكائن الذي تحدى قسوة الصحراء بصفات لا تضاهى. فالجمل ليس مجرد حيوان يتحمل الجوع والعطش، بل هو رمز للصبر والتحمل والقوة. قدرته على التكيف مع الظروف الصعبة تجعله من أكثر المخلوقات التي تستحق الإعجاب والاحترام. حقاً إنه سفينة الصحراء. لا تنسى أن تضغط على زر الإعجاب والاشتراك لتعرف المزيد من الحقائق المدهشة عن الحيوانات والطبيعة في فيديوهاتنا القادمة.